السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكون الاحوال ديالكم كاملة مزيانه وتكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الاخبار الاخيرة اللي كاينه في ايطاليا. فبالنسبه للتاريخ ديال هذا الفيديو ديال شهر 3 نهار 4 ديال 2024، غادي نشوفوا المواضيع ديال هذا الفيديو باختصار. الحاجة الاولى والاساسيه والمهمه اللي بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو، غادي نشارك معكم مساعدة او la bonus ديال permis اللي رسميا بدا الدفع ديالها ابتداء من اليوم واللي القيمة ديالها 2500 اورو. غادي نشارك معكم الشروط الاساسية بالنسبة للاخوان والاخوات اللي باغيين يديروا هذا البونص ديال patente ديال permis. غادي نشوفوا كاع التفاصيل في هذا الفيديو. حاجة اخرى، غادي نهضروا على المساعدة او البونص ديال asilo nido ديال هذا العام ديال 2024 اللي باغيين يستافدوا منه الامهات، سواء تكوني خدامه او لا ما خداماش. ممكن تعاونك الحكومة الايطالية انك تقري وليداتك، اولا بالنسبة l'asilo nido كيف ما عارفين وليدات كيكونوا باقيين صغار، غير كيمشيو يندمجوا مع الوليدات باش ممكن انهم يكونوا موجودين العام الجاي. غادي نشارك معكم كل التفاصيل في هذا الفيديو. ما تنسوش بارطاجيو الفيديو مع كاع الناس اللي كتعرفوا، وما تنسوش تلحقوا بنا التيك توك، غادي نخلي لكم في اول تعليق. اول حاجة اللي غادي نبداو بها في هذا الفيديو، كيف ما كتشوفوا معنا، غادي نهضروا على البونوس ديال patente ديال permis اللي رسميا بدا من اليوم، اللي اليوم 4 مارس ديال 2024. من اليوم عندك الحق انك تدفع هذا البونوس هذا باش ممكن انك تستافد من 2500 اورو. فبالنسبه لهذا البونوس اللي كيتعلق بال permis الكبير، يعني بالنسبة للبيرميات ديال كاميو وديال رموك. فبالنسبه للشروط اللي طالبين، يعني غير السن ديالك يكون ما بين 18 سنة حتى ل 35 سنة باش ممكن انك تستافد من هاد 2500 اورو. فبالنسبه للشروط الاساسيه، كيف ما قلت لكم، يكون غير السن اللي طالبين، يكون عندك SPID باش ممكن تدفع ال domanda ديالك. غادي نخلي لكم الرابط في اول تعليق. يعني ضروري يكون عندك SPID باش ممكن انك تدخل وتسجل باش تستافد من 2500 اورو اللي ممكن انك تعاون بها، يعني باش تاخذ ال permis ديال الكاميو او لا ديال الرموك. وحظ موفق ان شاء الله للجميع، وغادي نخلي لكم الرابط ديالو في اول تعليق. ودابا غادي نجيو نهضروا على البونوس ديال asilo nido بالنسبة للاخوان والاخوات اللي باغيين يدفعوا ال domanda ديال هذا البونوس هذا. من الشروط ديالها الاساسية ان ال ISEE ديالك ما يكونش فيه 40000 اورو، وكتدفعوه وكتستافدوا منه على حسب ال ISEE. كل ما كان عندك ال ISEE هابط ما كتخلصيش بزاف، والا كان عندك ال ISEE طالع ضروري كتخلصي، ومنها كتعاونك الحكومة الايطاليه. فبالنسبه للاخوان والاخوات اللي باغيين يدفعوه، راه بداو، ممكن تمشيو تدفعوا ال domanda ديالكم. من هنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم، كنشكر اي واحد اشترك معنا في القناه، وكنقول لكم احبكم جميعا في الله. مع السلامه، نتلاقاو ان شاء الله غدا في فيديو جديد واخبار جديده.